ونمسي وشام سكر خفتها زايدة حلاها عناجيب كلامها تسكر والدنيا مسخة بلاها مع الشاعرة الجميلة والكاتبة التي كانت بمعرض الكتاب لها رواية وديوان شعري رواية وديوان شعري الكاتبة الجميلة رباب الجوز. رباب الحقيقه تسمع على تسمى رباب الجوريه، الجوريه ده جاي من والله بص انا كنت ذاكر القناطر بتدينا الشهادات الورد، انا مهندس زراعي بالحقيقه ورد بس لا في ورود ثانيه كمان احنا عرفناها يعني في الفتره الاخيره ما شاء الله عليهم كلهم يعني. وكان الاستاذ محمد البراغي بيقول شعر وانا عيني على رباب عمالة يعني استرجع يعني الرقة اللي في أستاذ رباب ربنا يعني يحفظها يعني هي في شعرها برضه وزي شخصيتها كده. السلام عليكم. أستاذ أمير حضرتك كان حضر نوزكي قالت عنه سيرة حلوة أوي في الحافظ ده، لما قالت القصيدة بان فراق قصيدة شخصية. اللي عايز أقوله الفرق بين الشاعر وبين الإنسان العادي إن الإنسان العادي بيتحاسب عن أعماله وأفعاله في الدنيا، الشاعر بيتحاسب عن أعماله وأفعاله وحظه. فرباب لما نسمع شعر مكتوب فيه بصرف النظر أو بعيد عن الأسماء أنا بحب قد الرب أو دبلة إيدين الرب. أنا كده دخلت في حاجة تانية خالص. فرجاء كأختي في النادي أي شاعر بيكتب أنا عارفة إن إحنا بنبني نكتب حرفه بننتمي أوي ليه وبنجيب من جوانا جدا. يعني نحافظ وناخد بالنا من بعض الحروف اللي ممكن تخفي بينا سبع أرض ما بنقول القرآن. يعني لما أقول بحبها قد الرب دي كده هو خرج خالص. لما أقول دبلة إيدين الرب هو خرج من بس هو ده اللي انا عايز اقوله. شكرا. لو مش هتسمعنا حاجه لا نسمع قصيده لا يقول لنا حاجه قصيده يا استاذه بس كمان اهلاويه يعني بس بتسمع هو بس مخجل مش هيصورك كده يعني اهلاويه مش قوي انا وياه هقول مثال على قوم على دور على طريق يلا يا هانم يلا يا بيه قلبي هبيعه بنص جنيه قلبي نضيف بس خفيف طمسه ملامحه وداسه عليه حته بحته فرشوا الدكه وقطعوا قلبي مليون حته وعزموا كل الخونة عليه على قومة على طريق قلبي في حبه كانت رافلطة يخي سيوفي يسردوا حبه في كذا حدوتة ينشدوا حرفه في ألفين نوتة يشدوا خصال الشوق في ملامحه فيقطفوا ورد وتوتة في توتة تخلص أخصال حدوتة ألاقونا ألتوتة قلبي الأبي أصبح غبي عبى الحب كوام كوام رشقوا في جسمه سهام سهام كان في غرامه لسه صبي قلبي مشاعره كلها خير قلبي مشاعره كلها خير نوى للعشق صرار وصيام يمي نبضه بدمعة شوقه ووضى ضلوعه في عين معشوقه والسكات في عشقه فرد وقف إمام أذن كبر الله أكبر حيا يا قلبي على الأحلام قلبي العافية جلده شديد غزله بنبضه عقد جديد وبتنت الحب تسكتف ربطه ضلوعه بشوق فتكتف ربطه في ربطه والفين عقده حضروا قفل وصلوا بسجده الاقونا الا سجده مدوا كفوفهم جوه قلوبهم نزعوا الرحمه غسلوا بخمر عيون كان نايف فيها وشايف جواها شمعه طفوا الشمعه طفوا
الشمع وشعر نيران في ضلوع الصخرة فحرقوا الست ونحروا اللهفة وقالوا ده قلبه ومات من لسة. ألا أولى ألا لذة قلب النوم لبسه الكم لبسه العاشق المتعالي اللي في عشقه قلبه ضلال يكذب يضحك يخدع يسرق مني ويرقص على أطلالي ولبسه الخال اللي تشوفه تقول وحدي عنده بدال الوش وشوش خسة وغدر وشوق مغشوش شقة حار الحب بنظرة وعدى مراكب ود بكلمة دق محيطه أكبر جدا خلى أبواب الضعف تقوم سحب قفاصه وقلب الدفة أيوة الضعف يقوم لطوفان لما الكب يكون سباح يعوم بحرفة وفي دغيان يلا يا هي يلا يا بي قلبي هبيعه بربع جنيه قلب ضعيف بس عفيف مش تصنيع نبض مطيع حافظوا عليه ألا قولا ألا دول ألا دول شكرا.